عبالكن تعرفوا شو مخبيلكن برجكن وعذوقكن تكون الغنية؟ عم تفكروا تعايدوا أصحابكن ومعايداتكن عن طريق برنامجنا نقدمها هدية؟ حابين تشاركونا بنكتة حلوة أو بأجدد خبرية؟ انطرونا بجو جنون. ومشاركاتكم العفوية. وبما انه رأيكم بهمنا، خصصنا زاوية بالاسبوع لقصصنا الواقعية. كل هاد واكثر ضمن غير جو. غير جو غير جو مرافقكم من السبت للخميس الساعة 10، معي أنا رنا عبر أثير فرح FM. يا صباح الفل والورد والياسمين. يسعد لي صباحكم. أجمل تحيات لكم حبايبنا وين ما كنتوا عم تسمعونا. صباحكن حب، صباحكن رواق، صباحكن فرح، صباحكن كل شي بتتمنوه. تحية لكل المصحصحين والنعسانين والنايمين والمشغولين. يلا قوموا صحصحوا، نحن بلشنا. حلقة جديدة من غير جو، معكم رنا حلاق من وراء الميكروفون، إعداد تقديم وإخراج. وصباحكم حب، صباحكم عشق. أنا نقيتك من بين الكل، وأخوتي علي بتشبهني وعالطاير قادر تفهمني، ولما أخواتك نادتني أنا مثلك دغري نبيتك. أنا نقيتك من بين الكل. كل شي فيه بيندهلك لما تكون قبالي، وما بتحمل حنلك كل ما تحن عبالي، ما بعرف إلا اشتاق لك. كل شي فيه بيندهلك لما تكون قبالي، ما بتحمل ما بعرف إلا اشتاق لك. غلط فيي غل، أنا منك ما بمل، ليك جنوني وشوف عيوني، ارقص كل ما بقرب لك، كل ما بقرب لك. أنا نقيتك من بين الكل. كل تحيات لكم حبايبنا، يسعد لي صباحكم. عندك أفكار يا محلى بالغرام، أفكارك ترمي نظرات بفهم لو أنت بتفهم أسرارك، كل ما جو على فرح FM. الأجواء اللي بتحبوها وأكثر. عملت المستحيل ومشيت يا قلبي وراه، طريق الألف ميل، لا أنا مليت ولا كليت، ده أنا حبيت ونار العشق حراق، ولأجل قلوبنا تتلاقى سهرت له ورحت له، وخطوة قلبي تسبقني، وتاري هوايا جوايا ونار الشوق بتحرقني. صدق وصدقني، سبق وشوقني، كلام الحب كله عرفته مع لما هواه في بحور غرقني. صدق وصدقني، سبق وشوقني، كلام الحب كله عرفته مع لما هواه في بحور غرقني. عارف والله وشايف، سامع أحلى شفايف، عارف والله وشايف، سامع أحلى شفايف، دار الكلام بينا. رسالة على 19773. صباحك حب رنوشتي، صباح الورد والفل، يصبح عليكي وعلى ياسو والصبايا والشباب بال group. سمعيني تامر حسني يا نور عيني، بس لإله. ضيفيني اختي على الجدي وبحبك. تكرم عيونك رولا، يسعد لي صباحك. سبق وشوقني، كلام الحب كله عرفته مع لما هواه في بحور غرقني. كمان رسالة على 19773، الكلمة الطيبة صدقة، فكم أراحت من قلوب وأراحت من وأزاحت من الهموم، وكم رسمت من أمل وخففت من ألم. صباح السعادة، صباح البنفسج لإلك رنا حلاق ولكل ال group، لكل المستمعين فرح FM. أنا ناصر محمد ناصر، بطلب غنية على ذوقكم، إهداء للكل وشكرا. يسعد لي صباحك سيد ناصر. لو يطلب مني عينيا عمري وأيامي الجاية، لو يطلب مني عينيا عمري وأيامي الجاية، أبعت له إيه ودي له إيه لو قلبي وعمري شوية. يا عيني آه، يا قلبي آه، يا قلبي آه، بتحبي وما انتش خايف. عارف والله وشايف، سامع أحلى شفايف، دار الكلام بينا بالهمس بعيون. رسالة على 19773. صباح الحب والفرح رنوش، ممكن غنية يا أمي زلختي، اليوم كتب كتابي إهداء لفروحتي. تكرم عيونك، كل التحيات لك ابن القلمون، إن شاء الله ألف مبروك. في الجنة. كلام الحب كله عرفته مع لما هواه في بحور غرقني. تواصلكم معنا. معنا من داخل سوريا 1973، اتصالات من سورياتيل، رسائل من سورياتيل و NTN. اللي حابب يشاركنا من خارج سوريا برسالة صوتية عبر رقم الواتس 962 000 972، 962 000 972. حبت حست بغلاوته، أنا دقت هوا وحلاوته، قربني ليه دوبني في ما باش عالبال غير سيرته، أنا أعمل إيه في بحور عينيه. بنقول لابن القلمون ولفروحة إن شاء الله ألف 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 مبروك، وإن شاء الله كل أيامكم فرح وسعادة، طبعا باسمي وباسم الكل. الله يخليكم لبعض وكل أيامكم فرح. يا أمي ظل خطيف والليل فرحتي، يا أمي ظل خطيف والليل فرحتي، جايب لك أحلى كني عليها شو رح بتحني، جايب لك أحلى كني عليها شو رح بتحني، يا أمي يا أمي يا أمي ظل خطيف والليل فرحتي، يا أمي ظل خطيف والليل فرحتي، جايب لك أحلى كني عليها شو رح بتحني، جايب لك أحلى. بيقول bonjour لعماد، يسعد لي صباحك. بتحني يا أمي يا أمي يا أمي ظل خطيف. يا أمي على قلبي فاتت مثل الصاروخ، كل ما بشوفها الدنيا بتبرم فيي وبدوخ. يا أمي على قلبي فاتت مثل الصاروخ، كل ما بشوفها الدنيا بتبرم فيي وبدوخ. أعطينا بركتك هات. رسالة ل1973، ما بعرف يا رنا ليش لما بسمع أغاني حب بحس حالي بحب حدا، بس مين ما بعرف. حلوة. صباحكم ابتسامة. جايب لك أحلى كني عليها شو رح بتحني، جايب لك أحلى كني عليها شو رح بتحني، يا أمي يا يا أمي يا أمي. معنا اتصال ل1973، بنقول ألو. صباح الخير. يا صباح الفرح، أهلا وسهلا. كيفك؟ تمام الحمد لله. تمام. يعني رجعونا انتم للزمن القديم يعني بالاغاني. هيك لحتى يعني لحتى نروق شوي يعني. بدنا غنية هلا تكون خارقة حارقة. ايه نفس الشيء يعني كنت اقول لك على نجوى، بس انا بدك تقولي لي طلعت اول غنية ما حلك على نجوى. ايه طيب شو حابب تسمع؟ سمعينا غنية انت على ذوقك. طيب okay، تكرم. تكرم عيونك. اهلا وسهلا فيك، هلا منورنا، يسعد صباحك. يا هلا. تحية كبيرة. اهلا وسهلا فيك، هلا هلا منورنا. هلا هلا سلامات. مكملين معكم حبايبنا على 1973، الأجواء اللي بتحبوها وأكثر. هنا حبنا شهد من الليلة إننا اتنين والبعض اتخلقوا، وحياتي تقرب قلبك مني حضني كمان، ده أنا ياما حلمت بيك أنا بستنى اليوم ده كام سنة، ده أنا عمري وعمرك بدأوا، أنا اسمي حبيبة من اليوم ده نصيبة، ده أنا عمري ما سيبك لا لا ولا ثانية، يا حبيبي يا غالي ما تريح بالي، بحبك قولها لي، يلا نعيش الدنيا. الدنيا بشكل وطعم جديد، حبيت فيك كل حاجة فيك وبقيت من الناس ما خاف عليك، يا حبيبي مكاني مكانك وبحبك أكتر من اللي بيحلم قلبك فيه، ده أنا لو غنيت بغني ليك وبشوف أيامي بس ليك وبحب حياتي عشانك، أنا اسمي حبيبك من اليوم ده نصيبك، ده أنا عمري ما سيبك لا لا ولا ثانية، يا حبيبي يا غالي ما تريح مالي، بحبك قولها لي يلا عيش الدنيا. مكملين معكم حبايبنا بأجواءنا وبتوقعات الفلك لليوم، وانطرونا بعد break. غير جو راجع بعد ال break. غير جو، رجعنا من ال break. أكبر من قلبي بكتير هالحنية اللي بعيونك، حس بحالي طفل صغير لما نام بحضونك. رجعنا لكم بعد break. الغنية إهداء لكل الموجودين على ال group. أحمد وردات يسعد لي صباحك، رورو زنون يسعد صباحك، أميرة صباح الفل، لعمر أبو الدهب رجل يترجمه الخيال، سمورة الشامية يسعد لي صباحك، وأكيد كل اللي عم بيشاركونا وكل اللي عم بيسمعونا صباحكم فل وطاقة إيجابية. صباح الخير ياسو. أنا لو زعلتيني دقيقة والدنيا ما عاد تضيقة، ولو كان الحق عليكي بضل بشوفك بريئة، ولا لا لا وميت لا لا لك ما في بنت بجمالها، أنا روحي بترخص كرمالها. 1973 اتصالات من سوريا، رسائل من سوريا الوانتين. تواصلكم من خارج سوريا برسالة صوتية عبر رقم الواتس 962 000 972 962 000 972. أبو أحمد، يسعد صباحك. لا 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 وميت لا لا، لك ما في بنت بجمالها. لا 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 وميت لا لا، أنا بحرم حالي كرمالها. شو مخبي لك برجك؟ جاهزين لنعرف شو أخبار الفلك لليوم. بدنا نقول مرحبا لكل مواليد برج الحمل. مولود الحمل اليوم انت كتير قوي، حتى عم بتجرب كمان تكون أقوى بعلاقاتك مع الزملاء بالعمل، بتجرب تدعمهم اليوم وبتكون قريب منهم. أما عاطفيا مولود الحمل فأجواء مستقرة، الأوضاع كتير هادية، كتير حلوة وكتير مريحة مع الشريك. صحيا جرب تكتر من الفواكه والخضروات لأنهم كتير بيفيدوك وبيخلوك تحافظ على صحة سليمة. كل تحيات لكل مواليد برج الحمل وصباحو أمولة. العمار كمان. الأسمر عذب قلبي سهر عيني، دايه دايه ويتدلل بشرايين. هي هي أحلى بنية، هي هي والله هي حبة قلبي وعيني عليا. هي هي والله هي حبة قلبي وعيني عليا. وين تروحي وانتي روحي وانتي بعيني أحلى بنية. وين تروحي وانتي روحي انتي بعيني أحلى بنية. مين عباله نسكافيه؟ تفضلوا. هالأسمر كل ما اشوفه يمر قبالي، يضرب عداد قلبي يشغل بالي. لما اطلع بعيونه وانسى حالي، يغفيني برمش شفانه ويصحيني. هالأسمر عذب قلبي سهر عيني، دايه دايه ويتدلل بشرايين. صباح الفل لكل مواليد برج الثور. اليوم عم تتحسن أوضاعكم الذهنية، يعني من فترة كنتوا هيك مشتتين شوي، بس اليوم رجع الاستقرار لتفكيركم لحد كبير. طبعا هذا الشيء عم بيساهم برفع قدراتكم للتكيف مع كل الأمور. مولود الثور جرب اليوم تكون قريب من الشريك وتحسسه بمكانته عندك. أما صحيا لا تهمل صحتك كرمال لا تتعرض لعواقب مو حلوة. انتبه كتير منيح بصحتك مولود الثور. الغنية بدي اهديها للينا، لينا صباغ، كمان اهداء خاص مني لإلك. كانت قصة إعجاب صارت حب وعذاب، داري شيخ الشباب حبه بيكوي كوي. كانت قصة إعجاب صارت حب وعذاب، داري شيخ الشباب حبه بيكوي كوي. هالأسمر. مش عندي حنين، وأنا أسأل حالي شو خص عم يسألني بصفته مين. يسعد لي صباحك روزالين. صباحو وأحلى صباح فرح FM. يسعد صباحك. ليش خص عم يسألني بصفته مين، فكرته مجنون ما توقعته يكون حبيبي ونص التاني اللي رح حبه بجنون. كانت قصة إعجاب سهرة حب وعذاب، داري شيخ الشباب حبه بيكوي كوي. وكانت قصة إعجاب سهرة حب وعذاب، داري شيخ الشباب حبه بيكوي كوي. مشاركة بنكتة. قال كان في رجل عم يشرب بإيده اليمين، فمر عليه رجل وسأله هل أنت أيمن؟ قام قال له لا أنا محمود. عم ضحكوا التنين والثلاث، الاثنين والثلاثة والأربعاء والخميس والجمعة. الجمعة عيد إن شاء الله، كل سنة وأنتم بخير. حلوة، كل عام وأنتم بألف خير إن شاء الله. وشو واثق ريحة قالوا وشو قلبه قلبي من جماله ودايب مستوي. كانت قصة إعجاب صارت حب وعذاب، داري شيخ الشباب حبه بيكوي كوي. كانت قصة إعجاب صارت حب وعذاب، داري شيخ. صباح الحب لكل مواليد برج الجوزاء. مواليد الجوزاء اليوم تنتقلوا لمرحلة جديدة بالعمل، أكثر تطور، والحظ بيوقف جنبكم وبيدعمكم بالقرارات اللي عم تتخذوها. أما عاطفيا فبتجربوا تقربوا المسافات بينكم وبين الحبيب، وبترجع الأمور بينكم مثل ما كانت وأحسن. صحيا ما تتركوا المشاكل المهنية تأثر بشكل سلبي على وضعكم الصحي. جربوا تطلعوا من هالمحيط يلي انتوا عايشين فيه او من الضغوط اللي عم بتعانوا منها، وجربوا تغيروا جو. بدي اقول صباح المحبة لياسو، صباحو لرولا، لكل مواليد الجوزاء. شو ما صار عليك هداء خاص لياسو. كل الاوقات الصعبة انا قدها وردود لك ايه بحبك ايه ودخلك يا ربي تحميني اياه انا معاها. بحبك ايه ودخلك يا ربي تحميني اياه انا معاها، وشو ما صار عليها انا قدها وقدود. شو ما صار عليك انا حدك موجود، كل الاوقات الصعبة انا قدها قدها وقدود. ايوه قدها وقدود. هيدي عيون قلبي بالله لا تبكيها، وهيدي خدود ما بيلبالها الا تضحكيها. انا هيدي عيون قلبي بالله لا تبكيها، وهيدي خدود ما بيلبالها الا تضحكيها. وايه بحبك ايه ودخلك يا ربي تحميني اياه انا معها. ايه بحبك ايه ودخلك يا ربي تحميني اياه انا معها، وشو ما صار عليها انا قدها وقدود. شو ما صار عليك انا حدك موجود، كل الاوقات الصعبة انا قدها وقدود. انا قدها. بحبك ايه ودخلك يا ربي تحميني اياه. والتفاؤل لكل مواليد برج السرطان. مولود السرطان ما تخلي أي قرار يتم اتخاذه اليوم بالتأثير على قناعاتك بالعمل. كون جدي وما تتسرع بقراراتك، وعرف حالك شو عم تتخذ من خطوات. أما عاطفيا الكثير من التغييرات العاطفية بتصير بحياتك وما بتعرف لوين هالطريق رح يوديك. صحيا بتكون نشيط وبتجرب انه تتأكد من عادات انت كنت عم تتبعها قبل وتخلصت منها، عم تجرب تتأكد انه صحتك رجعت مثل ما انت بتتمنى. هلا حلو انك تراجع طبيبك من فترة للتانية. مولود السرطان. الغنية بهدية لميوش لصباح الخير لكل مواليد السرطان. إهداء خاص لمحمد حيدر، له كل عام وانت بألف خير. وبصير بستناك برداني وبلاقي الدفا لحظة رجوعك، كل ما سمعت دعسة حدا بركض على الشباك، اوعى وقتك ما تجي يا حلوة، بالبيت كل شي ناطرك، كل الدنيا خاطرك، تكيف ما تروح وتجي تلاقي الجمال محاصرك، بالبيت كل شي ناطرك، كل الدنيا خاطرك، تكيف ما تروح وتجي تلاقي الجمال محاصرك. تدخل علي والتعب مخبى ورا ضحكي، بهجم عليك بعانك بمسح عرق وجهك، من غير منطق أو سبب بضحك أنا وببكي، وبصير بدي سببك تقلك بحبك، تدخل علي والتعب مخبى ورا ضحكي، بهجم عليك بعانك بمسح عرق وجهك، من غير منطق أو سبب بضحك أنا وببكي، وبصير بدي سببك تقلك بحبك، بالبيت كل شي ناطرك، كل الدنيا خاطرك، تكيف ما تروح وتجي تلاقي الجمال محاصرك، بالبيت كل شي ناطرك، كل الدنيا. مشاركة من خارج سوريا بنسمع سوا. صباح الخير أنوش، كيفك؟ إن شاء الله بخير. يسعد صباح الجميع. رنوش، هلا أنا بدي بارك له لابن خلمون طبعا، ولو ما بعرفه شخصيا ولا بعرفه أبدا، بس بما إنه صديق البرنامج هو، فمن واجبنا نبارك له، والله يتمم على خير يا رب. آمين. وبالمناسبة هاي أنا راح أعزمكم على عرسي يوم الجمعة إن شاء الله. إن شاء الله. رنوش يوم الجمعة إنه معطلين، ها ما تقولي لي ما بتجوا. وتحياتي لك وللجميع، وحابب بس هيك سلم سلام خاص على بانا، سمعتها من فترة عم بتشارك، إن شاء الله تكون بخير، وسلامي لها ولالينا ومدام سمر وكل الأصدقاء المخلصين، تحياتي لك. هلا وسهلا يا عماد، وإن شاء الله ألف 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 مبروك. كمان مكملين معكم حبايبنا 1973. وشوفي حبي وحنيني. كل ما عم نقعد سوا عم بيدوبنا الهوى، وحالي عم بتنسيني. لما بتكوني معي قلبي دقات اسمعي، وشوفي حبي وحنيني. كل ما عم نقعد سوا عم يدوبنا الهوى، وكل ما اطلعتي فيه بتحلى الدنيا بعيني، وبيصير قلبي بداي لما باسمك ناديني. وبيصير قلبي بداي لما باسمك ناديني. مكملين معكم حبايبنا بأجواءنا وأكيد ببقية توقعات الفلك لليوم. انطرونا بعد ال break. غير جو، رجعنا من ال break. هللو هللو يا أهل العروسة هللو، غالي بده يتجوز نيال اللي اختارها إلو. غالي بده يتجوز نيال اللي اختارها إلو. بيحبها وبتحبه، قلبها معلق بقلبه، نيال امها وبين سهروا عليها وربه. عريسة ما في خيه، رجال بيشبه بيه، امه بدموع الفرح تبارك بيته وقلبه. قرب قرب لعنا، مرها ولا صوبك شدة، حط البوسي ع خدها وبعد الليل بأوله. غير جو، رجع معكم بعد ال break. هللو يا أهل العروسة هللو، الغالي بده يتجوز نيال اللي اختارها إلو. الغنية إهداء خاص مني ومن محمد حيدر لعماد، إن شاء الله ألف مبروك. طيوبة وأمورة بالحنية مشهورة، هي من أول نظرة جابت قلبه جورة. رح ياكل من إيديها، يحبها ويجن عليها، ونطلع مرة بغيرها رح بتقلها العصفورة. قرب قرب لعنا، غمرها ولا صوتك شدة، حط البوسي ع خدها بعد الليل بأوله. غالي بده يتجوز. أو هللو هللو يا أهل العروسة هللو، الغالي بده يتجوز نيال اللي اختارها إلو. هيا. غنية على ذوقك عماد. مكتوب ولا عمري هتوب في حياتي. ده اللي شافك قال ولي من ده جمال ويدوب من سحر عينيك، وانا حن قلبي ومال انسى ده محال ولا روحي هتغلى عليك. شو مخبي لك برجك؟ فين ما تروح يا حبيب الروح، ده انا قلبي مسلم ليك. ما شاء الله عليك يا جمال عينيك يا قمر نور لي حياتي. انا من الليلة بدوب وهواك مكتوب ولا عمري هتوب في حياتي. منقول مرحبا لكل مواليد برج الأسد. مولود الأسد بتتحسن الأمور مع الزملاء والمحيط من خلال توضيح بعض النقاط الغامضة. أما عاطفيا فإذا كنت أعزب ممكن تتعرف لشخص بيستحق حبك. الأجواء خالية من التشنج والمعاكسات. صحيا هلا ممكن حدا من أفراد العائلة يتعب، هذا الشيء يخلي عندك قلق وانزعاج ويسيطر عليك الحزن، يتعبك نفسيا، بس هي فترة وبتمرق وخليك أقوى مثل ما معروف عنك مولود برج الأسد. بدي أقول صباح الخير لوردة، لسمورة، لخليل، لساري، لماريا، لكل مواليد الأسد. عطرك دفاني وخلاني اتعلق فيك، ليلك ناداني وعاني اسهر غفيك، من قلبي صارت كلماتي ضوي لعيونك سهراتي، وعدني باليادي يادي كل اللي قبلك نسيني. تعا تعا كرمالي، تعا تعا بالليالي، تعا تعا بالصدفة، تعا تعا بخيالي. معنا اتصال لل 1973 بنقول ألو. يسعد صباحك رنا. يسعد صباحك. هلا يا فروحة، كيفك؟ طبعا مشتاقة لك، انت كيفك؟ تمام إن شاء الله. ألف مبروك حبيبة قلبي. الله يبارك فيك يا رب. تسلمي لي، طمنيني عنك. تمام الحمد لله، والله مشتاقة لك. لك أخبارك؟ تمام والله الحمد لله، رواق غير شكل. معزومين نحن اليوم مو؟ أكيد أنا كنت أول العالم. حبيبة قلبي تسلمي لي. ما بصير شيء بلاش. تسلمي يا حبيبة قلبي. أي فرح. أنا مني ومن هشام كمان بدي أقول له لعماد إن شاء الله ألف مبروك. تمام، الله يبارك فيكم إلهي يا رب. أحلى عائلة. تمام ناصيف. ناصيف، مبروك عليكي. okay. لا لسه بعمرك عبرج الجودي. شو هي؟ لسه بعمرك عبرج الجودي. ما عم بسمع اسم الغنية بس. بدك نانسي. نانسي، أنا ليش سمعتك قلتي لي ناصيف؟ نانسي. والله ما بعرف. إيه، okay. okay، هلا يعني لازم على برج الجدي ضروري؟ لأنه أنا حابة أهديها عليها. طيب ماشي. خلص مو مشكلة. طيب خلص ماشي، اهلا وسهلا فيك. هلا هلا هلا، bye bye. كنت حاجزة غنية البرج لمحمد حيدر صراحة. مشاركة من محمد حيدر، نسمع سوا. صباح الفرح والسعادة لكم الغوالي، كيفكم؟ شو أخباركم؟ حبيت شارك اليوم وهني لأخي عماد بعرسه يوم الجمعة، إن شاء الله ألف مبروك إله ولخطيبته. ألف مبروك. حابب أهدي غنية ملحم زين الجديدة العدل يا حبيبتي. من الآن إن شاء الله ألف مبروك، مبروك لابن القلمون كمان ولكل العرسان. إن شاء الله كل عام وأنتم بألف ألف خير يا رب، ينعاد على الجميع بالصحة والخير والسلامة. أنت بألف خير. هلا يا محمد، مكملين معكم 1973، الأجواء اللي بتحبوها وأكثر. ومرحبا لمولود العذراء. وخليتيني دوب بقعد وحدي بحاكي حالي، ولما بشوفك جاي قبالي بمشي بالمقلوب. خليت الأخرس يحكي روسي وطلياني وتركي، خليت الأخرس يحكي روسي وطلياني وتركي، المكرسح يرقص كفتي والأعمى يصيبك بالعين. معنا اتصال وبنقول ألو. ألو صباح الخير. هلا صباح الورد، كيفك؟ أنا سارة. أهلا هلا ساري، كيفك؟ شو أخبارك؟ تمام الحمد لله. ايه الحمد لله، أهلا وسهلا. ايه بس بدي أغنية هذا أنا لآدم. هلا. okay okay. هلا سارة، أحلى شيء هلا. مولود العذراء بتتعثر بعض الأمور فترة محددة، بس بعدين بتنقلب بشكل سريع وبتصير لمصلحتك. أما عاطفيا ما تجرب تلقي اللوم على الشريك، كن مستعد لتحمل المسؤولية لما بتضطر لهذا الشيء، وخصوصا أنه الصراحة هي عنوان المرحلة الجاية. صحيا مولود العذراء جو من التفاهم بمحيطك العائلي والمهني، بتجرب تتحرر من بعض القيود وبترتاح نفسيا وصحيا. بدي أقول صباح الورد لبانا لحمودة أبو يزن. لا تسألني لا من اللي بهواك، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواك. لا تسألني لا من اللي بهواك، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواك. لا تسألني لا من اللي بهواك، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواك. مولود الميزان، شو الأخبار؟ كيفك اليوم؟ لا تسألني حبيبي من مثلي بحبك، عندك تلاقي الجواب لو تسأل قلبك. لا تسألني حبيبي من مثلي بحبك، عندك تلاقي الجواب لو تسأل قلبك. مهنيا مولود الميزان من المحتمل انه تحصل على عائدات غير منتظرة. اليوم عم بتزيد حماستك وعم بيزيد تركيزك بعملك. عاطفيا ما تشك بقدرة الحبيب على استيعاب مشاكلك لأنه هو قد ثقتك. صحيا لازم تقوم بكل شيء بيفيد صحتك، وحاول ما تحصر نفسك بأماكن منعزلة، اطلع وغير جو، شوف رفقاتك والناس المقربين منك، هذا كله بينعكس بشكل إيجابي على صحتك. مولود الميزان. ونسمع هيك غنية من الزمن الحلو الجميل لعاصي حلاني. قديمة شوي الأغنية، عذوقي الأغنية. جنب الخيمة دعس خيول معلمة، يا ميمة مرة من هين غفلون ومات العين، وين احبابي راحوا منين، كيف الحقهم يا ميمة يا ميمة. آخ يا ميمة. يا ميمة جنب الخيمة دعس خيول معلمة، يا ميمة جنب الخيمة دعس خيول معلمة، يا ميمة مروا من هين غفلون ومات العين، يا ميمة مروا من هين غفلون ومات العين، وين احبابي راحوا منين، كيف الحقهم يا ميمة. مسافات المشكلة. يا ميمة مروا من هين غفلون ومات العين، يا ميمة مروا من هين غفلون ومات العين، وين احبابي راحوا منين، كيف الحقهم يا ميمة. ننتقل لمولود برج العقرب. مولود العقرب، لا تستسلم أمام الصعاب، جرب أنه تتخطى كل الظروف الصعبة، أنت قادر على هالشي. عاطفيا فعم بيساندك الشريك بمسألة كانت عم تزعجك، عم يدعمك لتواجهها بثبات وبقوة. صحيا تجنب كل شي ممكن يسبب لك مشاكل صحية، وانتبه لسلامتك وسلامة أفراد العائلة اللي حواليك. كل التحيات لكل مواليد العقرب. بدي أقول صباحو لإيشاك، لرشاد، وشاء القدر صديقتنا كمان. شو بيعمل فيي؟ حس بحالي إني وحيد رغم الكل حوالي، أفكاري بتاخد وتودي وتعذبني، والغيرة طلعت قدي وبتذوبني. الصوت العالي رح أقلك وبأكد لك أنا على بعدك ما عاد فيي. لما تكون عن عيني بعيد غيابك شو بيعمل فيي؟ كيفك مولود القوس؟ صباحك بنفسج. مولود القوس اليوم بتوقع عقد جديد، بتباشر عمل جديد. عاطفيا اهتمامك الزايد بنفسك عم بنسيك واجباتك تجاه الشريك، وهذا الشيء عم بحسسه بالإحباط. أما صحيا فبتكون بحالة مشرقة ونفسية مرتاحة بفضل اتباعك نظام غذائي ورياضي ممتاز. كل التحيات لمواليد القوس. الغنية إهداء خاص من فروحة لابن القلمة. من اليوم ملكك أنا، من اليوم، من اليوم، أنت إلي من اليوم، من اليوم ملكك أنا، من اليوم. بإيد المحبس لبسني وخبيني بقلبك واحبسني، عمري ابتدى من اليوم، عمري ابتدى من بنام على فرد مخدي ببوسك وبوعي، وبحس عيونك فرحاني، بعرف بدك بوسة تاني من قلبي بعطيك. بكرة بوعى بشوفك حدي، تنينتنا على فرد مخدي. نقول مرحبا لمواليد الجديد. وبحس عيونك فرحاني، بعرف بدك بوسة تاني من قلبي بعطيك. جربوا تسيطروا على نفسكم وما تقوموا بأي تغييرات بحياتكم المهنية. عاطفيا اليوم أسئلة كتير بتطرحوها على حالكم، يا ترى شو بعمل، يا ترى ضلني هيك ولا لا، كون صريح أكتر وجريء أكتر، حافظ على الثبات وعلى الأمان يلي أنا حاسس فيه بشخصيتي، أو لا جرب أني أكون واضح مع الشريك أكتر وجريء أكتر. كل هاي أسئلة عم بتدور ببالك مولود الجدي. صحيا ساعد نفسك لحتى يساعدوك اللي حواليك، يعني أول شي تخلص من القلق اللي عم بتحس فيه وعم يزعجك، وجرب إنك تنام ساعات نوم كافية، ما تفكر بأفكار سودا، خليك دائما عم بتفكر بناحية إيجابية. بدي أقول كل عام وأنت بألف خير محمد حيدر والكل. يلا نسمع سوا غنيتك. العدل يا حبيبتي أن تعدلي أو تخرجي من داخلي، العدل يا حبيبتي أن تعدلي أو تخرجي من داخلي. إلى متى إلى متى أبقى قتيلا هكذا وأظل أعشق قاتلي؟ العدل يا حبيبتي أن تعدلي أو تخرجي من داخلي. إلى متى إلى متى أبقى قتيلا هكذا وأظل أعشق قاتلي؟ ماذا جنيت لكي تكون نهايتي وعلى يديك حبيبتي؟ ماذا جنيت إن كان قصدك أن نذوب من الأسى، فلقد شربت من الأسى حتى ارتويت. ماذا جنيت لكي تكون نهايتي وعلى يديك حبيبتي؟ ماذا جنيت إن كان قصدك أن نذوب من الأسى، فلقد شربت من الأسى حتى ارتويت. العدل يا حبيبتي. مكملين معكم حبايبنا بأجواءنا، وأكيد ببقية توقعات الفلك لليوم. انطرونا بعد break. غير جو راجع بعد ال break. غير جو، رجعنا من ال break. عم بحكي مع حالي، عم شوفك بعيوني، يا أغلى من حالي، شو عامل من دوني؟ عم بحكي مع حالي، عم شوفك بعيوني، يا أغلى من حالي، شو عامل من دوني؟ عم بمشي وحدي اشتلقوا علي الناس، رجعنا لكم بعد ال break. عم بحكي مع حالي، عم شوفك بعيوني، يا أغلى من حالي، شو عامل من دوني؟ عم بحكي مع يا أغلى من حالي، شو عامل من دوني؟ يا أغلى من حالي، شو عامل من دوني؟ بغيابك عني عم عدل. شو مخبي لك برجك؟ تطل علي وجوا عيوني تنام، وتقلي بحبك يا أغلى من الروح، قلك من بعدك ما في غرام. بغيابك عني عم عد الأيام، تطل علي وجوا عيوني تنام، وتقلي بحبك يا أغلى من الروح، وقلك من بعدك ما في غرام. معنا اتصال وبنقول الو. تفضلوا انتوا على الهوا. الو. الو. يا هلا. بس انا sorry قلت لك حطي لي اغنية هذا انا هذا، بس ما حطيتوها. لمين الغنية؟ لآدم. لآدم. ايه تمام، يلا اذا زاد وقت تكرم عيونكم. يلا. هلا هلا هلا. شو عامل من دوني؟ عم بحكي مع حالي، عم شوفك بعيوني. ننتقل على السريع لمواليد برج الدلو. عم بحكي مع حالي، عم شوفك بعيوني، يا أغلى من حالي، شو عامل من دوني؟ مولود برج الدلو، حاول أن تنجز الأعمال والشؤون المالية قبل ما يمرق الوقت وتندم بعدين وتفوتك فرص ذهبية بمجال عملك. أما عاطفيا أنت النجم يلي عم يلجأ له الجميع، عم بتخوض شي مميز، في عندك إيجابيات اليوم وبتخلص من مشاكل كتيرة بحياتك العاطفية. صحيا عم بتحاول إنه تخالف تعليمات الطبيب وعم بتجرب ترجع لعادات سيئة، فانتبه كتير منيح من تأثير هذا الشي على صحتك. كل التحيات لكل مواليد برج الدلو. على بدي اهدي هاي الغنية لأميرة، أميرة الزنون. قصتنا شغلة بده يحسدنا، مصيبة سكتي قلبي. ما نسيتك أميرة، اسمك محفور بقلبي. برج الجدي مو؟ بدي اياك تعالجني من امراض النفسية، بدل القمصان البسني تضل معلق فيي. بدي اياك تعالجني من امراض النفسية، بدل القمصان البسني تضل معلق فيي. هيدي الليلة ليلتنا صارت علنا قصتنا، وان شاء الله البدو يحسدنا مصيبة سكتي قلبي. قلبي حاسس، ليلي سلمتك أمري حرق الأخضر واليابس. إيديك صغيرة وبصري انت اللي فيي حاسس، ليلي سلمتك أمري حرق الأخضر واليابس. والله الليل ليلتنا صارت علنا قصتنا، إن شاء الله اللي بده يحسدنا. ننتقل لمولود برج الحوت. اغمرني كسرني ضلوعي، ساوي اللي بدك فيي، جرحني نزل دموعي، وحدك بتمون علي. هيدي الليلة ليلتنا صارت علنا قصتنا، إن شاء الله اللي بده يحسدنا تصيبه سكتي قلبي. مولود الحوت مهنيا بتحسن وضعك المهني، وهذا الشيء بيطلب المزيد من الثقة منك. طبعا هذا العامل متوفر عندك، بس بتضل متردد احيانا. كون قوي، كون واثق بحالك، بقدراتك. عاطفيا رومانسية الشريك عم بتقربك منه، عم بتخليك تخلص من مشاكل أو من شكوك كانت ببالك بالفترة الأخيرة. أما صحيا فكتر من تناول الفواكه يلي بتساعد على الهضم، وخصوصا بعد العشاء، وابتعد عن الأكل المضر بالصحة يلي مليان نشويات ودهون. كل تحيات لكل مواليد برج الحوت. كل العينين علينا بالسهرة، وعم نرقص أجمل رقصة، وبين الضحكة والبوسة والغمرة صرنا عنسان وقصة. كل العينين علينا بالسهرة، وعم نرقص أجمل رقصة، صرنا علسان وقصة. الليلة هالليلة ليلتنا، يقولوا عنا اخواتنا، يغاروا من لهفتنا. يلا يلا بكرة منلحق نحلم ونتمنى وندفع عن خدتنا. الليلة هالليلة ليلتنا، يقولوا عنا اخواتنا، يغاروا من لهفتنا. يلا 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 بكرة منلحق نحلم ونتمنى وندفع عن خدتنا. طير الليل بإحساسي وتهدي قلبي وضميني الخصر، حطيني شال ع خصرك وشدي يا أميرة وقلبي قصري. طير الليل. نتمنى الحظ الحلو لكل مواليد الأبراج. قلبي وضميني الخصر. متأخرين اليوم نحن. حطيني شال ع خصرك وشدي يا أميرة وقلبي قصري. الليلة هالليلة ليلتنا، يقولوا عنا اخواتنا، يغاروا من لهفتنا. يلا يلا بكرة منلحق نحلم ونتمنى وندفع عن خدتنا. الليلة هالليلة ليلتنا، يقولوا عنا اخواتنا، يغاروا من لهفتنا. يلا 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 بكرة منلحق نحلم أجدد خبرية ندفع عن خدتنا. هلا هلا بدي سمعكم شيء كتير رايق، نسمع سوا، يلا على ذوقي طبعا. نعلي الصوت، يلا. يسمعني حين يراقصني كلمات ليست كالكلمات، يسمعني حين يراقصني كلمات ليست كالكلمات، يأخذني من تحت ذراعي يزرعني في إحدى الغيمات، يسمعني حين يراقصني كلمات ليست كالكلمات، يأخذني من تحت ذراعي يزرعني في إحدى الغيمات. أجدد خبرية. والمطر الأسود في عيني يتساقط زخات زخات، والمطر الأسود في عيني يتساقط زخات. كان من المفترض أنه تحضر الفنانة اللبنانية نجوى كرم حفل الفنان ماجد الرومي ببيت الدين قبل أسابيع. صرحت نجوى كرم أنه كنت حابة أحضر حفلة رائعة لماجد الرومي، بس قررت هالشي قبل الحفلة بيومين قررت إني أحضر، فما كان في مقاعد فارغة بالصف الأمامي، كرمال هيك ماجدة الرومي رفضت إنه أجلس بالخلف، مع إنه هذا الشيء ما بيهمني. هذا السبب اللي ما خلى نجوى كرم تحضر حفلة ماجدة الرومي ببيت الدين. ماجدة الرومي غنية عن التعريف، صوت ملائكي رائع، من قلبي لإلكن الغنية. يسمعني حين يراقصني كلمات ليست كالكلمات، يأخذني من تحت ذراعي يزرعني في إحدى الغيمات، والمطر الأسود في عيني يتساقط زخات زخات، والمطر الأسود في عيني في عيني يتساقط زخات زخات، يحملني معه يحملني لمساء وردي الشرفات، لمساء وردي الشرفات، لمساء وردي الشرفات، لمساء وردي الشرفات. غير جو على فرح FM. مكملين معكم حبايبنا لكل عشاق كفوري، مني لإلكم. ولا عم بقدر اني شيلك من حياتي، وقت اللي بنساكي مزبوط بوقف عصورنا فوق، وبطل لو شفتك موت بتكوني مثلي جواتي، وقت اللي بنساكي مزبوط بوقف عصورنا فوق، وبطل لو شفتك موت بتكوني مثلي جواتي. عم بقدر اني انسى ذكرياتي، ولا عم بقدر اني شيلك من حياتي، مش عم بقدر. لو صرتي ما بتعنيلي ما بسأل عن أخبارك، وبشغل بالي تأعرف وين عم بتقضي نهارك. لو صرتي ما بتعنيلي ما بسأل عن أخبارك، وبشغل بالي تأعرف وين عم بتقضي نهارك، وببقى عالرايح والجاي، ببقى عالرايح والجاي اسأل عنك رفقاتي. وقت اللي بنساكي مزبوط وقف عالصورنا فوت، وبطل لو شفتك موت بتكوني بدي جواتي. وقت اللي بنساكي مزبوط وقف عالصورنا فوت، وبطل لو شفتك موت بتكوني بدي جواتي. وقت اللي بنساكي مزبوط بوقف عصورنا فوت، وبطل لو شفتك موت بتكوني مثلي جواتي. وقت اللي بنساكي مزبوط بوقف عصورنا فوت، وبطل لو شفتك موت بتكوني مثلي جواتي. هلا رح سمعوا شي من غنيته لساري بما انه اتصل مرتين. يلا هذا انا، هذا رنا، هذا انا ما اقدر اكون غيري انا، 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 انا الربيع انا الخريف، امشي بخيالي مع كل طيف، ارسم حروفي دمع القلوب، ضاعت حياتي بين الدروب، انا الربيع انا الخريف، امشي بخيالي مع كل طيف، ارسم حروف دمع القلوب، ضاعت حياتي بين الدروب، هذا انا كلي انا ما اقدر اكون غيري انا. ما أقدر أكون غيري أنا. أنا كتير هيك اندمجت بالغنية. فحابة سمعكم شي لنانسي هيك غنية الختام، شو رأيكم؟ من قلبي لقلبكم. مين اللي ما عنده على قلبه غالي، مين اللي ما بده يسهر ليالي، واللي ما بيسهر وبيعشق لشو دا يخلق، هيدا مش منا مش منا اللي قلبه خالي. مين اللي ما عنده على قلبه غالي، مين اللي ما بده يسهر ليالي، واللي ما بيسهر وبيعشق لشو دا يخلق، هيدا مش منا مش منا اللي قلبه خالي. حتى أحلامه بس. بحبكم بالصوت العالي أكيد. حتى أحلامه عالم غرام وغرام بالصوت العالي. كل عام وانتم بألف خير جميعا جميعا جميعا، يعطيكم ألف عافية. كل عام وانتم بألف خير لكل كادر فرح FM، كلياتكم ينعاد عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. لأيامكم فرح وسعادة. أستاذ ملهم الرواس ينعاد عليك بالصحة والسلامة. الكل ما بدي انسى حدا، كل عام وانتم بألف خير. اللي سمونا هن اختاروا، هلا بحق لنا نختار اللي بيرافقنا في العمر الجاي ومشواره. تحية لكل مستمعي فرح FM، ينعاد عليكم بالصحة والسلامة. اثنين اثنين خلقنا وعالدنيا كلها حب مشينا مشينا تنغيرها تنطرنا. الشباب والصبايا يعطيكم ألف عافية بال group. اللي فينا بقيت أوقات حلوة لإلكم عبر أثير فرح FM. كنت معكم رنا حلاق. أغنية خاصة إهداء لأبطال الجيش العربي السوري من إذاعة فرح FM. الله محيي الجيش وسلامات، الله يحميكم جميعا. الله محيي رجال الجيش، الله محيي الجيش، الله محيي الجيش، الله محيي الجيش، الله محيي الجيش. الله محيي ابن بلادي العم يحمي عرضي وولادي، بيوعى بروحه للشهادي وللموت بيصرخ معليش. الله محيي ابن بلادي عم يحمي عرضي وولادي، بيوعى بروحه للشهادي للموت بيصرخ معليش. الله محيي الجيش، الله محيي الجيش، الله محيي الجيش، الله محيي الجيش. نزلوا ولادك بالملايين وقالوا نحنا السوريين، ايد بايد ومتحدين لم نرضى غير اخوة نعيش. نزلوا ولادك بالملايين قالوا نحنا السوريين، ايد بايد ومتحدين لم نرضى غير اخوة نعيش. الله محيي الجيش، الله محيي الجيش، الله محيي الجيش، الله محيي الجيش.